خلينا بس ثواني. شنو دخلك كيفاش تو؟ ما يسالش شيء. ليش دخل هذه ما يعجبكش؟ علي معلول، نحكيو على المنتخب الوطني التونسي، تقريبا نجم نقولوا علي معلول، علي معلول. بعيد برشا معناتها من ال qualification. اصبح علي معلول. مصير ما عادش بيدينا، نستناو ال résultat اليوم ونحاولوا ان شاء الله ال résultat تخدمنا. مازال عندنا ماتش، مازال كل شيء، فما شوية امل، نحاولوا ان شاء الله ن profiter ان شاء الله. نجم هذا ياثر على ال qualification، معناتها عدم ال qualification ياثر على منتخبنا في Coupe d'Afrique وال préparation Coupe d'Afrique؟ لا، ما ينجمش ياثر. فما مجموعة من اللاعبين مش تجي، فما اجواء اخرى، كان عندها اجواء اخرى. نحاولوا الحاجات اللي صارت في ال compétition هذه ما تاثرش ان شاء الله على ال Coupe d'Afrique ان شاء الله. علي، كيفاش تفسر قبل الزبونتو بعد ما كنا متقدمين 2-0؟ مش تفسر، قبلنا زوز بونتو، manque de concentration ممكن، deux balles arrêtées، deuxième balle قبلنا فيهم زوز بونتو. جاتنا الفرصة باش نماركيو الثالث، ما تماركيتش. هذيك هي الكورة كهو، نحاولوا نتعلموا من هذايا باش ما نعملوش الغلط هذه ان شاء الله في ال Coupe d'Afrique. علي، تحضير البطولة هذه كنا ما حضرناش مليح واثر هذا على اداء المنتخب، خاطر كنا خاسرين 2-0 الحقيقه، ويرجع لنا منتخب فلسطين صعيبة شويه، وحتى الجمهور التونسي اليوم شفتوا الحقيقة عليه déception كبير. اكيد déception كبيره، c'est pas normal المنتخب يكون رابح 2-0 ويرجعونا في الطرح. ما عملناش ماتشات خايبين، هي الله غالب، الكرة ما تبعتش. هذيك هي احكام الكرة وكهو، ما علينا كان نصلحوا من رواحنا ونقبلوا النقد ونقبلوا كل شيء. لا، فماش relâchement، مش relâchement، ما كيما قلت لك زوز بونتو، هذيك هي، تفقد شوية ال concentration نتاعك، نجم تقبل هكا. الاسباب نتاع ال manque de concentration et surtout اللاعبين عندها برشا خبره عليه، وعندك برشا خبره في مثلا الماتشات هذه. اكيد عندنا، فما ملاعبيه عندهم خبره وكل شيء، لكن الله غالب، فما هذيك هي الكره، تفقد شوية concentration، تجي ما نعرفش من التعب، تنجم تقبل اهداف كهو، نتحملوا مسؤولياتنا الناس كله كهو. الشارع التونسي غاضب برشا. اكيد من حقه، ما تنجمش تلوم حتى حد، من حقه باش ينتقد ومن حقه باش يتكلم ومن حقه يشوف ال résultat كيما هكا، لكن هذا لازم ما ياثرش ان شاء الله على ال Coupe d'Afrique وكهو. ميرسي.